حضرتك لو انت بقى مسكت رئيس الجمهوريه، اول قرار هتاخده ايه لصالح البلد؟ سيبك من الانتقامات. راجل ده واحد كبير بس. لا ولا انت مش جاي تنتخب؟ انا جاي اتفق. بتدي صوتك؟ انا بنفذ كويس. بقول لك قرار، انت نفسك في قرار. قرار ايه؟ اول حاجه الحمد لله. وانت يا حاج؟ لا طبعا الحاج سنه واضح فاكيد عارف عاوز ايه. عادة الامن طبعا. علي صوتك معلش يا حاج. عادة الامن اهم حاجه رقم واحد. راح تمسك كده الظرف ده عشان نبقى عارف مكاني. وانت يا حاج اول قرار تاخده في البلد لو مسكت رئيس جمهوريه ايه؟ لو مسكت رئيس جمهوريه اول قرار تاخده ايه؟ بقت دعوه، كله دلوقتي شايف بقت دعوه. وحضرتك اول حاجه تعملها لو بقيت رئيس جمهوريه، اول قرار. اول قرار اعمله لو بقيت رئيس جمهوريه اه رجع الامن. الناس مجتمعه على الامن ليه؟ وحضرتك تعدم الاخوان؟ الف مليون مبروك. وحضرتك اول قرار تاخده لو بقيت رئيس جمهوريه. امال الناس دي انا بس طيب يا جماعه اتفضل. انا مش هنكسب عشان اول حاجه بدور على اقتصاد بلدي عشان ناخده. اول حاجه هعملها عشان اول حاجه بصرف النظر عن ايه هخلي تعامل قناه السويس للجيل المصري. هعمل زي ما الراجل ده. الراجل ده لا لا عندي من الاخوان.